يلا يا اولاد، واحد اتنين تلاتة. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Vika, happy birthday to you. انفخ. كل سنة وانت أعظم أم في الدنيا يا حبيبتي. كل سنة وانت طيب يا حبيبي. كل سنة وانت طيبة يا حبيبة قلبي. وانت طيبة يا عينيا. كل سنة وانت طيبة يا بيجا. وانت طيبة. ايه ده؟ ليه المصاريف دي كلها؟ ما انت جايب لي حاجات كتير وانت جاي من السفر. ما تغلاش عليك الدنيا بحالها يا حبيبة قلبي. حبيبة يا روح قلبي. حبيبة انت. قلبي. حبيبة قلبي بيجا. ثانك يو برو. لحظة يا جماعة، احنا مش بنحتفل بس بأمنا، انما احنا بنحتفل النهارده بالدكتوره ساره لحصولها على درجه الماجستير. وانا بعبر عن شعوري واحساسي بالهديه البسيطه دي، يا رب تعجبك يا روح قلبي. الله يا شريف، دي تجنن. ثانك يو. مبروك يا روحي. ربنا يخليك لينا يا حبيبي. حبيبتي. اه يا شريف، بس انت كده بالهديه دي احرجت عبد الرحيم قوي. طول عمرك ما حضر خير يا حنونه. والله انا اجيب لها الدنيا كلها تحت رجليها، بس لو حاجه تستاهل. دي راحت ولا جت حته ورقه؟ ما جابتش الديب من ديله يعني. اهدى اهدى ولد العم، اهدى. لحظه يا جماعه، لحظاتك كترت قوي يا شريف. معلش يا حنونه، ندى اترقت بقت نائب مدير البنك. وهي بس ما ترقتش علشان هي اصغر نائب مدير، انما انا بشكرها وبقدم لها الهديه دي ويا رب تعجبها، علشان هي زوجه عظيمه شالتني وشالت البيت والعيال، وكانت شايله كل حاجه فوق دماغها طول ما انا كنت غايب. ثانك يو يا حبيبتي. ميرسي يا حبيبي. حبيبتي. شايف؟ مبروك يا ندى. بقول لك ايه؟ ايه يا حبيبتي؟ بذمتك الحلويات اللي انا بعملها مش احسن من الحاجات الجاهزه دي اللي انت جايبها؟ لا، الحاجات الجاهزه احسن طبعا. ولا لا يا حبيبتي، انا بهزر طبعا. انت حاجاتك لا يعلى عليها، بس احنا مش عايزين نتعبك يا بيجا حبيبتي. ايش يا قمر. يا روح قلبي يا روح قلبي. يلا يا جماعه كلوا، يلا اتفضلوا اتفضلوا. بدات. قول يا محمود، كل براحتك. محمود تعال، عايزك كده نشرب سيجارتين في البلكونه. يلا تعال. قول يا حبيبتي. انت من امتى بتشرب سجاير يا لئيم انت؟ انا بدخنش. ما بتدخنش؟ بتصاحبني وراك ليه؟ في حاجه ولا ايه؟ علشان عايز اتكلم معاك، عشان انت مجنني. الله، انت ايه؟ مفيش فايده فيك. انا مش علمتك 100 مره ازاي تاكل عقل مراتك؟ انت جايبني عشان كده يا شريف؟ والله اختك اللي ما فيهاش فايده. انا مهما احاول الطف الموضوع زي ما انت شايف بتقلب بخناق وجنان. عشان غبي. الست من دول تحب تسمع كلمه حلوه، تصرف لطيف.